السلام عليكم يا حبايبي. تعالوا النهارده نعمل الكشري في البيت زي بتاع المحلات بالظبط ان شاء الله. عندنا صلصه، عدس بجبه منقوع ساعه، عندنا بصل، مكرونه سباكيتي ومكرونه عقل، وتوم. نجيب الزيت، ننزل بالبصل كده واحده واحده، ونغلي ميه على النار، ننزل بيها مع معلقه زيت، معلقه ملح، معلقه خل، ونسلق المكرونه. عندنا هنا البصل ما نحمرهوش قوي عشان ما يمررش معانا، يا دوبك لونه يبقى وردي كده. سلقنا المكرونه نركنها على جنب. هنا الزيت خدنا معلقتين، في معلقتين زيت ومعلقه توم، يا دوبك يصفر كده ننزل بالصلصه. وعندنا هنا تركايه، معلقتين من البصل اللي حمرناه نفرمهم كده كويس، وننزل ننزلهم على الصلصه، وفلفل اسمر وملح وكمون، ونسيبها تتسبك. ناخد معلقتين زيت نحمر فيهم الشعريه، وننزل بالرز بتاعنا ونركنهم على جنب. ونجيب العدس بجبة بتاعنا اللي احنا نقعينه ساعة، ننزل عليه بربع كوباية مية ومعلقة فلفل اسمر وملح ومعلقة كمون ومعلقة زيت، ونسيبه يستوي. وهنا عندي حمص شام انا نقعاه من بالليل، نحط عليه من نص كوباية مية ونسيبه يستوي على النار. ونيجي هنا للدقة، ربع كوباية خل، ربع كوباية ليمون، ربع كوباية مية، معلقة هريسة شطة، 3 معالق توم مفروم، 3 معالق كمون، معلقة فلفل اسمر، معلقة كزبرة ناشفة، ونحطهم على النار يا دوبك يدفوا. هنا معلقة زيت نحط فيها معلقتين شطة، يا دوبك كده ريحتهم تطلع، وننزل عليهم بكبشة من الصلصة بتاعتنا. دي الدقة اللي هي الشطة الحمراء. وبعد كده نغرف بقى احلى طبق كشري في البيت ان شاء الله. حطوا اللايك يا حبايبي واشتركوا معايا في القناة. شوية مكرونة على شوية رز على حمص، ونغرف بقى كده وحبة صلصة. بألف هنا يا حبايبي، اتفضلوا معانا. السلام عليكم.